تنهنئوا سيدنا بهذا الفوز المستحق للمنتخب الوطني، وتنهنئوا اللاعبين ديالنا اللي داروا مجهودات، اللي فرحونا، فرحوا الشعب الوطني جميعا، فرحوا الشعب الوطني جميعا. واليوم عندنا جوج الفرحات تاع مرور 250 سنة على العلاقات المغربيه، لان المغرب هو اول دولة تعترف باستقلال المغرب، واليوم هو عيد الاستقلال ديال امريكا. وعندنا جوج فرحات لان هاد امريكا حتى هي بلادنا الثاني، وحنا فرحانين ان هذا ان شاء الله غنجيبوا من امريكا اللي هما البلدين عزيزا على القلب. ان شاء الله من فوز امريكا غيكون الفوز لنا ان شاء الله، والكاس لنا ان شاء الله باذن الله. الحمد لله على الفوز اليوم، يعني كان واحد الانجاز عظيم جدا. الحمد لله كاين استمراريه الحمد لله في النتائج، وهادشي شي كيفرح بزاف. نتمناو ان شاء الله اننا نوصلوا لل finale ونديو la coupe، والمغرب قادر على انه يحقق هذا الانجاز هذا باذن الله. ثقتنا ان شاء الله في المجموعة وفي المدرب وفي اللاعبين ان شاء الله، وباذن الواحد الاحد غادي نحققوا باذن الله كاس العالم، وغادي نفرحوا الشعب المغربي كامل، وديما مغرب. مبروك المغاربة كاملين، وان شاء الله المقابلة الجاية نربحوا فرنسا ان شاء الله، وعلاش لا ما نديوش الكاس يا ربي. مبروك علينا كامل. ديما مغرب. كندا. Airport is that way. Canada فين غاديين airport. الحمد لله على هذا الربح هذا. هاد الماتشات بحال هادوك كي تربحوا عرفوا كيفاش يجريو الماتش. تحية للدراري، تحية للوهبي، تحية لكل شيء، وديما مغرب. كنهنئ المغاربة وشرفونا المنتخب المغربي، وفرحانين بزاف، وان شاء الله غادي نديو الكاس العالم ان شاء الله، و viva ال Maroc. انا مغربي، ديما مغرب. ان شاء الله نربحوا فرنسا ونتقاتلوا ونوريهم شكون مغاربة بصح، ويكون ماتش واعر، وديما مغرب. الحمد لله على الربح. كما تنقولوا المستحيل ماشي مغربي. الماتش كان صعيب كما انتظرناه، كل شيء كان تيقول لا راه كندا سهله، راه دوك، ولكن بالعكس كانت صعيبه. ولكن الحمد لله كان التوفيق اليوم، حيت اللعابه ديالنا ما ضيعوش الفرص بحال كما كنا كنضيعوا بزاف. وشكرا للوهبي، وشعارنا الله الوطن الملك. الحمد لله والشكر لله، مبروك على الجميع. هنيئا للشعب المغربي، وهنيئا للجاليه المغربية هنا بفرجينيا، وهنيئا لجميع المغاربة امريكا ومغاربه العالم. الحمد لله حمروا لنا وجهنا، تاهلنا الربع من بعد ما وصلنا للنصف في قطر، ونتمناو ان شاء الله الطريق يكون مستمر لما لا نحو النهاية ولما لا التتويج. وتهانئا لصاحب الجلاله بالنصر والصحة والعافية ان شاء الله، وديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب. برافو رحيمي، ان شاء الله نربحوا ماتش جاي، ديما مغرب. نهدو هذا الفوز ان شاء الله للجاليه المغربية في امريكا، في اوروبا، فين ما كانت، وان شاء الله اللي جات لفرنسا ولا اي منتخب اخر ان شاء الله نفس الشيء، 3-1، 3-0، 3-2، المهم راه مغربية ان شاء الله، مغربيه، وان شاء الله في ال finale مغربية ان شاء الله. تنميرت تربوت المغرب. الحمد لله فرحنا كله مدنا غصة امريكان لا فيرجينيا غيد مدنا لا كله غيد مندر السياح الجام غيد كلشي بخير. المغرب اسكرا النتيجة فولكين الحمد لله. فرنسا ورانتكسو ديك حتى وانا جوج كراسنا راه نزل ان شاء الله في demi-finale. سيدنا ربي، ديما مغرب، انس ربي محمد السادس، ديما مغرب. احنا فرحانين بزاف بهذا الفوز المستحق للمغرب، واخا كان واحد الفقصه شي شوية في الشوط الاولاني، ولكن الشوط الثاني ان شاء الله بانوا باحسن مستوى، ونتمنى لهم ان شاء الله التوفيق في المقابلة القادمة ان شاء الله ضد فرنسا، وان شاء الله تنتمناو يا ربي نفوزوا بالكاس ان شاء الله.